الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبابي وأصدقائي، النهاردة هنتكلم في صيانة المحمول عن عطل الصوت أو عن أعطال الصوت. هنتكلم عن حاجة واحدة بس، لأن طبعا الشرح طويل. هنتكلم عن الجرس اللي هو سبيكر أو السماعة. الأشياء اللي بتتسبب في عطلها، في عطل الصوت، ممكن الجرس وملفات الجرس أو مسار الجرس أو الدرايفر أو اي سي الباور. تمام حضرتك؟ طريقة القياس: يقاس الجرس بالافوميتر. ممكن يعطيني بزر، ممكن يعطيني قراءة، وفي الحالتين الاثنين يبقى سليم. طيب، وإن ما قراش خالص يبقى تالف، يعني محروق. والأفضل عشان حضرتك تمنع الشك باليقين، غير الجرس، جرب جرس تاني سليم. يبقى حضرتك كده بتعمل ايه؟ بتعمل عمل سليم ومظبوط. وبعدين لما ترفع الجرس وتقيس قياس ممانعة على البوردة، تشوف النقطتين بتوع الجرس او السماعة عليهم ممانعة قراءة ولا ما عليهمش. قياس ممانعة يعطوك قراءة، فرضنا ان واحد بس عليه قراءة والتاني ما عليهوش، بتتبع المسار اللي هو ما ادانيش قراءة لما الاي سي الباور. تمام؟ يتم تتبع المسار الى الدرايفر الجرس او الى اي سي الباور، والتأكد من الملفات والمقاومات. طبعا ديت الملفات والمقاومات ديت توالي مش توازي. وفي حالة فقدانه يتم تعويضه بعمل بريدج أو نقطة الزير. تمام؟ يبقى الجرس احنا قلنا بعد منه ملف الجرس أو مسار الجرس أو الدرايفر أو سي الباور. فرضنا ان هو ما اعطانيش قراءة، يبقى فيه مسار، يبقى الجرس نفسه بايظ، وقيس نقطتين التلامس بتوعه اللي على البوردة.